السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اش كتعاودوا؟ بخير؟ المهم أنا بخير الحمد لله، في صحة جيدة، وأتمنى أن تكونوا كذلك. المهم جيت اليوم بغا نعاود لكم واحد النكتة على الترمة، لأنكم ما بقيتوش كتحشموا، ما بقيتوش كتعرقوا، ما بقيتوش عندكم كلشي عادي، كلشي عادي. قلت اجي راسي عباركه باركه مجبده، علاش ما نوضش نهضر لهم على ترمتي؟ تنعدي واحد الترمه، واش من ترمه فاعله تاركه، ترمه مقاده، ولكن ما نقدرش نبينها. اختي انا كنحشم، ما نقدرش نبينها. المهم انا بغيت نعاود لكم واحد النكته، واحد النكتة كانت كتعاودها لنا جده على الترمه، ولكن c'est possible تكون واقعه لها هي وما بغاش تقول الحقيقه. ولكن النكتة كانت كتعاودها لنا جده. قالت لك واحد السيده، واحد المراة عندهم بيت واحد، بيت واحد وعندها الدراري. تعرفوا اللي عنده بيت واحد والدراري، longtemps، il y a longtemps، كيفرشوا في الارض وكنتستفوا، كل واحد كيستف، وتعرفي بيت واحد، وهي مزوجه عندها وليداتها وكل شيء. المهم راجلها ملي هما كينعسوش حدا بعضياتهم بطبيعة الحال، parce que كاين الاولاد وداك الشيء. المهم هو كيكون في حتة وهي في حتة مع الاولاد، ولكن في الليل كينوض كيبدا يقلب. داك النهار كيقلب على ما عرفها واش في la droite ولا في la gauche ولا le milieu، ما بقاش عارف فين كاينه، فين ناعسه المراة. ناض كيقلب بالواحد ولا كيقلب على الترامي، ها كيتملس كيتملس. ايوا واحد فيهم من الاطفال ويقول لها: ماما ماما، شكون اللي كاين؟ شكون اللي كاين؟ بوعو. قالت لي: نعس نعس وليدي، داك راه خوان الترامي. سمحوا لي على التعاود، ما كنعرفش نعاود. المهم هذه قصة الترمه كانت تعاودها لنا جده. شنو رايكم فيها؟ انا بغيت نوريكم ترمتي ولكن حشمت. نوريها ولا نوريهاش؟ تشوفوها؟ نوض نوض شوفوا ترمتي. انا دابا كنقول هادشي وحشمانه، ولكن راه ما خليتوش شخص نحشمو، رغم ان الترمه شيء عادي، لحقاش حنا هذه هي الهضرة ديالنا، هذا هو الاسلوب ديالنا، وهذا كنقولوا هادشي كنقولوه، هذه هي اللغة ديالنا الترمه يعني. ولكن ملي نقولها في شي فيديو ولا نقولها قدام شي حد حشومه وعيب، بحال البزازل. longtemps كانت مثلا ما نقدروش حنا نقولوا بزازل في الدار ولا بزازلي ولا شي، حشومه عيب، مستحيل تجبدي بزوله ولا شي حاجة. ولكن هي البزوله راه مثلا كتقولي بنتك ولا شي وحده، تقول وحده عطي لولدك البزوله، كتقولها قدام الناس كاملين. ولكن ملي تقولها قدام راجل كلشي كيندب، ويلي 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 ويلي، سكتي ويلي سكتي، هي راه بزوله بزوله، هذه الهضرة ديالنا، والترمه راه ترمه، هذه هي الهضرة ديالنا. ايوا واش بغيتو؟ بغيتو تشوفوا ترمتي ولا ما بغيتوش؟ يا خوان ترامي، خفت شي واحد يخوى ليا ترمتي. ويلي عرفتي اش دايرين في اليوتيوب؟ واحد اخر تا هو في لندن بارك كيهضر على الترمه ساعة، هو كيهضر على الترمه. قال لكم مالها؟ شنو فيها؟ مال الترمه؟ ما هي في لندن عادي، هي في لندن توري ترمتها. anyway هي في حقيقة الواحد ملي كيكون غليظ، non ça marche pas. ملي كيكون غليظ شوية un peu c'est pas joli، it's not nice. شنو نقول؟ والله ما لقيت ما نقول. المهم انا ترمتي اختي مقاده، شوفوا ترمتي، ندير لكم بحال هي مسطا واك واك الحق. والله يستر اللي شاف شي يقول الله يستر. اش بغيت نقول؟ والله ما عندي ما نقول، انا كنت ناعسه فين من حل تليفوني. اليوم السبت، اليوم الحد، non اليوم السبت، مجبده من جهة لجهة، من بلاصة لبلاصه. خطره نمشي لداك التليفون نحلو، كنلقاهم كل وحده دايرة فيديو على ترمه. قلت لهم الله يعطيكم غباره، انا نوض ندير فيديو على ترمتي. انا ما نقدرش نبينها، انا عندي ناضي كناضي، انا ترمتي كناضيه. نوريها لكم. Non، على قلبي من قلب واش فيه كل شيء عيب. هي في الحقيقة راه حتى حاجة ما عيب، لان كيفاش كنطقوا ماشي عيب، هذوك هما الكلمات. So والله ما عندي ما نقول، شنو نقول لكم، انا راجعه، تسناو. انا رجعت لكم البنات، باغا نسقي هاد les plantes. بلاتي بلاتي، غنهرسها. نسقي les plantes. عرفتي هادي شناهي؟ هادي الكرموس، داك الكرموس، كرموس ماشي كرموس الهندي، كرموس النصارى. هاد ال plante جبتها من المغرب، من الجردة. هادي جبتها من المغرب، هي ناضت ولكن باقي ما شفتش شي كرموسه. المهم ناضت la plante، ناضت. ها هي الاخرى، ولكن باقي ما كاين كرموس لا والو. المهم ناضت. هذه l'aloe vera. شوف هذه شحال كبرات، هذه كانت عا bébé، وهادو كلهم des bébés هما تحولوا هنا. هاد الاخرى هذه كانت وحده، المهم تقسمت على ثلاثة. شفتوا كبروا تبارك الله، ما شفت فيهم بعين خايبة. هادي حتى هي، شوفوا هادي حتى هي غتنسقيها، حيت انا مسافرة demain، non le lundi ان شاء الله مسافرة. كنسقي في هاد les plantes، ما شفت فيهم بعين خايبة. المهم وبهذا أنهي الفيديو ديالي، ونقول لكم نهاركم سعيد أو أمسيتكم سعيدة، ومع السلامة إلى فيديو قادم إن شاء الله. Bye bye، bisous tout le monde، ciao.